يا رب ما تجعلني أمشي ورا مشورة الأشرار، وبعدني عن طريق الفجار، واحميني من المستهزئين بالأبرار. يا رب خلي رضا نفسي بشريعتك، وخليني أتفكر ليل ونهار في كلمتك. يا رب وفقني واصلح لي عملي، واجعلني زي شجرة مغروسة على ضفاف الأنهار، ما يدبل ورقها وبتطلع ثمرها في وقتها. اللهم اكفني مشورة الفاسدين، فعملهم زي القش اللي طيرته الريح. اللهم نزل قضاءك على المفسدين يوم ما تفصل بين الخطاة والصالحين. يا رب انت بتهلك اللي بيتبع طريق الأشرار، فاحفظني برحمتك واجعلني من الأبرار. يا رب أشكو إليك كثرة اللي عايزين أذيتي، بيقولوا إن ربي مش قادر على نجدتي، لكن يا رب أنت حصني تنصرني وترفع راسي. يا رب استغثت بيك فمن عليائك سمعت دعوتي، أنام وأصحى مطمئن لأنك يا رب بتحفظ روعتي. ما خافش من كثرة أعدائي لأن منك يا رب حمايتي. يا رب اكسر شوكة أعدائي وبدل بالنصر هزمتي، فأحسن إلينا يا رب ويا لطيف نجي حياتي. يا رب من كل قلبي أسبح بحمدك وأعلن عجايب قدرتك، بك أرضى وأفرح يا ربي العلي وأسبح بحمدك. أعدائي بيترجعوا ويسقطوا قدامك، لأنك يا رب بتقضي بالحق من فوق عرشك، وحكمت لي فبرأتني بعدلك. أنظرت الأمم العصية وأهلكت الأشرار، ومسحت للأبد اسمهم. هزمت الأعداء تماما وأفنتهم، دمرت مدنهم ومحيت ذكرهم. يا رب أنت الملك وللأبد يمتد ملكك، وحكمك ثابت من فوق عرشك، تقضي بين كل الناس بالحق وإنت العدل في حكمك. يا رب أنت الحصن في وقت الضيق، وإنت الملجأ للمظلومين، بيتوكل عليك اللي بيمجدوا اسمك، وانت يا رب مش بتخيب المتوكلين. اللهم اجعل المؤمنين بيك يسبحوا باسمك، ويعلنوا بين كل الامم العاصية عن عجايب قدرتك، فانت يا رب مش بتهمل سافك الدم لحد ما تنتقم منه، ولا بتتجاهل ابدا صرخة المساكين. يا رب ارحمني وشوف ذلي من اللي بيكرهني، ومن هوية الموت انقذني. قدام كل أهل القدس بسبح بحمدك وترضى نفسي بنجدتك. يا رب سقطت الأمم العاصية في الحفرة اللي حفروها، وزلت رجليهم في الفخاخ اللي نصبوها، وإنت يا رب بتكشف عن عدلك، فيقع الأشرار في شرهم ومش بيفلتوا من حكمك. يا رب الأشرار بيسقطوا في هوية الموت مع كل الأمم اللي نستك وتمردت عليك، وانت يا رب مش بتنسى المساكين، ولا بتخيب ابدا امل المظلومين. يا رب ما تخليش البشر يغلبوا، ووقف الامم العاصية قدامك علشان يتحكموا. يا رب نزل الرعب في قلوبهم، واكشف لهم عن ضعفهم، علشان تعرف الامم العاصية انهم مجرد بشر. يا رب محتاج لك، وحاسس انك بعيد عني في شدتي وقلبي حزين. الأشرار بغرور بيصطادوا المساكين، فجازيهم بقدرتك جزاء الظالمين. الأشرار بشهوات نفوسهم فخورين، وبلسانهم عليك يا رب مفتريين. الكبر خلاهم عن التوبة معميين، وبنعمتك يا رب كفرين. أخدوا من الدنيا كل حاجة وفيها متنعمين، لكن عن مشيئتك بيحيدوا وبيظلموا المساكين. بيظنوا انهم حيفضلوا على طول غلبين، لكن ما يعرفوش يا رب انت مين. بلسانهم فجرة وكدبين، وفي الأزية والفساد تلاقيهم متقدمين. في الطرقات للأبرية مستخبيين، وبعنيهم للغلابة متربصين، زي الأسد الجعان مستني فريسة يكون عليها العين. بيستقوى بشر نفسه والغلابة من ظلمه مفزوعين، بيتهيأ لهم انهم بعيد عن قدرة ربنا، وبيتمادوا في ظلم المساكين. فيا قهار ارفع ايد قدرتك على الظالمين، واكشف عن رحمتك لعبادك المساكين. ليه الاشرار بنعمة ربنا كفرين، وبيظنوا انهم مش متحاسبين؟ لكنك يا رب انت غياث المستغيثين، وانت يا رب كافل اليتامى والمساكين. يا رب اكسر ظهر الظالمين،
حاسبهم وامحي من قدامك الفجرين. يا رب انت الملك الى ابد الابدين، وانت اللي بتمسح من على ارضك الفاسدين. يا رب انت السميع لشكوى المساكين، تثبت قلوبهم وتستجيب لدعوة المظلومين. يا رب انت بتكفل اليتامى وبتنصف المظلومين، فاحفظهم يا رب للأبد من إرهاب الظالمين.